السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. كما شفتوا في هاد الكواليس قلت والله تنخليها لكم وتفرجوا فيه اش كيدير ليا، ما كيخلينيش نصور. واليوم جينا نهضروا علاش لا ما نهضروش على كريستيانو رونالدو، اللاعب اللي كيستاهل كل التقدير والاحترام، يعني واحد ما شاء الله عليه كيبغي الخير وربي تيزيدو خير في خير. كريستيانو رونالدو مؤخرا كنسمعوا تيهضروا عليه بزاف، بالخصوص دابا منين حل قناة على اليوتيوب وحطم الرقم القياسي في 3 ديال السوايع، 60 مليون ديال البشر اللي يعني دخلوا في واحد السرعة وخرق واحد الجو كيفاش داير في اليوتيوب وفي السوشيال ميديا، كلشي كيهضر عليه لانه هو صاحب ارقام قياسية، كما حطم الارقام القياسية في كره القدم وك يعني واحد السيد اللي ربي عطاه سبحانه وتعالى واحد الحب البشر بحال هكذا. هو فيما كيسمع شي كارثة في اي دولة الا كتلقاو كريستيانو رونالدو حاضر، يعني ما كاينش غير راه بالسميه ديالو، لا كنسمعوا عليه هذاك الشيء حتى كيدوزو بعض الخطرات سنين كنعرفوا بان راه كريستيانو بنى واحد المستشفى، كريستيانو عاون واحد الاطفال عندهم السرطان. ماشي ما نقول لكمش بان اللعابه الاخرين ما تيديروش هادشي، ولكن كريستيانو كان دائما كيحطم ارقام قياسية. الا انت عطيتي 100 هو تيعطي مليار و4 المليار و5 المليار و10 المليار. كيساهم في الدراري اللي فاقدين الوالدين ديالهم، اللي عندهم مرض السرطان، اللي جاهم الزلزال، اللي جاتهم شي تسونامي في اي بلاصة، والاسم ديال رونالدو حاضر يعني فعلا وقولا. هو واحد الشخص اللي يعني ربي سبحانه وتعالى حتى هو عاونو شوية على هذاك المعاناة اللي عانى هو يا طفل صغير، وكيفاش شاف الاب ديالو كيفاش كان يعني alcoolique وتوفى على 52 عام. حتى رونالدو ربي كافاه وعطاه باش يعوض الاب ديالو داكشي، وفقد الاب ديالو وكلشي هادشي كي يعني كاينين معاناة. ماشي بنادم كيجي وكيوصل، راه ماشي الانسان غير كي تتشوفوه بانه ولا لاباس عليه راه صافي غير بان وفلان، لا راه كيكونوا معاناة، كيكون حقائق. بعد الواحد كيكون يعني الزمان ضارو، مع ذلك كيصبر وكيعاني وكيزيد القدام وكيرجع الفضل لهذا الشيء كامل. كترجع الفضل الام ديال كريستيانو اللي كانت كتكون حاضره ومازال حاضره في اي ماتش كيلعب ولدها الكره، الا كتكون هي دائما وابدا كتجيب الولد ديالو مع داكشي اللي يعني الحياة الشخصية ديالو. ولد مع واحد السيدة في امريكان، وتما كاين خدا الولد ديالو وخدا يعني اتفقوا بانه هو اللي غيعتني به ولا غيربيه، وكان مع واحد يعني مرة اخرى الى اخره. ولكن هاد الاخرانية جورجينا، هاد البنت هادي العفوية اللي كانت عندها يعني شخصيتها قوية، واخا هي فقيرة كانت عندها شخصية ديالتها قوية، وبهاد الشخصية ديالتها كريستيانو عجباتو، لانها ماشي هي اللي تعرفت عليه، ماشي هي اللي قلبت عليه، ماشي هي اللي كانت طامعه بانها، لا بنت عادية فقيرة يعني خدامه في المحل ديال الملابس. وكيف كتعرفوا ملي تيكونوا الناس يعني في هذا المجال ديال الشهرة كلاعبين ممثلين الى اخره، اما كيجيبوك في الصباح بكري في شي محل ما تيكونوش الناس باقيين ما جاوش، او لا كيعطيوك واحد التوقيت في العشية حتى كيسدوا المحلات، عاد كيجيبوا يعني المشهورين كيدخلوهم باش يتقداو على خاطرهم وما يتبرزطوش مع الناس الى اخره. انت يا غادي تدخلي تقداي بالك كريستيانو ضروري غتمشي تجري تقولي لي بغيت نتصور معاك في سيني ليا الى اخره وليداتك المهم. ولكن هو لفتات لي النظر هاد البنت هادي، هاد جورجينا، لانها هي واحد البنت اللي يعني هي ما عرفاتوش شكون، لان تيكونوا شوية جايين مدرقين وعاملاته مزيان، ولكن هو شافها واحد الطريقة اخرى عجباتو. عجباتو لانها ما عطاتوش هي اهمية، عاملاته ك client اخر عادي، ما ما تبسلات عليه ما والو. هو مع عجباتو صافي رجع مرة جوج ثلاثة وكيلح عليها باش يعني. ومع الوقت منين ولاو يعني دايرين اسره ووليدات وكذا، داروا الفيلم الوثائقي ديالهم على نتفليكس وعاودوا الحياة ديالهم. وفعلا عجباتني ديك الطريقة كيما، حيت بعض الخطرات الراجل ملي تيشوف المراة عندها واحد الشخصية وقويه وفي نفس الوقت ما كتكونش طماعه، شي حوايج بحال هكذايا، راكم عارفين معايا. هنا الراجل كيما بغى يكون كيطيح. هنا كريستيانو قال لك هنا شفت الحب الحقيقي وقلبي حس، قلبي قال لك انا حسيت بانني هذيك السيدة بغيتها بصح، ماشي بحال كما كانوا معاه يعني كيكونوا في ديك الموضوعات اللي تيكونوا الناس مجموعين مشهورين، وهذه ضروري وحده كتلاقى بشي يعني مشهور والى هذه non، هذه كانت في محل عادي كما قالت هي، قالت انا كنت كنبيع، ماشي هي مولات المحل ولكن هي كانت خدامه فيه، قالت كنت كنبيع الحوايج الناس اللي لاباس عليهم، قال لك ربي كفاني حتى وليت انا لاباس عليا، وليت كان يعني راه ولات كتقضى هي بالطيارة، الا كانت هي كيكون في الطاليان كتهز مثلا الطيارة من الطاليان كتفطر في باري وتتقدى وترجع يعني من هذه لهذه، نتوما فاهمين علاش. المهم هذه هي قصة ديال كريستيانو، ولكن انا اللي عجبني في هاد كريستيانو المعاملة ديالو مع الناس. هو داز من واحد الطريق يعني فقير ومعاناة، ولكن من كبر كما قلت لكم كيحطم ارقام قياسية انه تيدير الخير، ما تيعرفش هو. تخيلوا معايا هو ما دارش tatouage يعني باش هو كيتبرع بالدم ديالو، لان الا كان فيك داك ال tatouage يعني في بعض سميتهم التحاليل ما تيبغيوش، كيبغيوش ياخذوا لك الدم ديالك باش، ولكن هو شوفوا كيفاش ما كيبغيش يشرب الكحول. داير واحد، انا تنقول الانسان تيكون مزيان الله يزيدو خير في خير، خير في خير. شوف هو سبحانه وتعالى كيفاش كيدير الخير في عباد الله، راه ما تقدروش توقعوا معايا، راه الا جيتو تقراو عليه راه تعياو بزاف بزاف، يعني هذاك الشيء خارق العادة ما شاء الله عليه، الله يزيدو خير في خير. وليداتو عايش عادي، هو ماشي داك البروتوكول ديالو شوية غالب عليهم، لا هما عايشين عاديين كيخرجوا يعني بحراسه الى اخره، ولكن عايش الحياة ديالو عادية. فلهذا كتشوف بنادم كيفاش كيشق الطريق ديالو، كاين تعب كاين معاناة، لانه كما قال هو، قال لك انا ما كنقدرش نفوت شي حد، اطفال صغار كيجي تيكتب ليه شي ورقة تيقول لي كريستيانو انا بغيت مثلا القميص ديالك، انا عندي المرض فلان فلاني، هو يا كيفوت هذاك القميص، يعطيه القميص وكيبقى معتاني بهذاك الطفل، ترشق ليه، بقى معتاني بحياته كاملة، كيدير الخير ما شاء الله عليه. فلهذا اللي داير شي محتوى في القناة على اليوتيوب خذوا عبره من كريستيانو رونالدو، راه ماشي دابا هو فتح هاد القناة كيتسنى في اليوتيوب باش يخلصوا، هو اي حاجة كيديرها الا كي لصدقه، كلشي كيديروا للصدقة. دار اشهار ديال الملابس للصدقة، دار اشهار ديال البرفوميس ديال الريحة صدقه، اي حاجة قال لك كيعيطوا عليا كنقبل باش كنمشي، كلشي داك الفلوس كيشدهم. اخر ماتش يعني تدار ديال ريال مدريد، الفلوس ديال الكوبا ديال ري كنقبضهم كنهزهم وداهم دار بهم صدقه، بنى مستشفى في واحد الدولة اللي كان جا فيها الزلزال. يعني شي حوايج راه ما شاء الله عليه. كيفاش هذا السيد هذا ما نوضوش حنا عندنا قناة ديال اليوتيوب وما نوضوش نهضروا عليه. واخا تكوني يا اختي دايرة عندك محتوى الطبخ، يكون عندك محتوى الخياطة، يكون عندك اي محتوى، قراو على شوية على رونالدو وديروا واحد الفيديو واخا يكون فيه غير 15 ديال الدقيق ونهضروا على هذا الولد اللي كيدير الخير في عباد الله. الناس اللي عندهم السرطان راه تيساهم هو بواحد القدر ديال الملايين ديال الدولار، تيساهم في الناس اللي عندهم مرض السرطان، اللي عندهم مرض الكبد، يعني اي حاجة اللي عانى بها الاب ديالو والام ديالو او الطفل يعني كيعاني من انه عنده الفقر، هو كيساهم كريستيانو رونالدو. فلهذا هضرت عليه، مع ذلك هضرت عليه قليل، راه هذاك الشيء اللي قريت عليه راه ما يحصى الا الله. شي حوايج. يعني كما قلت لكم كيحطم رقم قياسية في الحوايج المزيانين، ماشي داكشي راه ديال كنعاند هذا ولا كيعاند الاخر، لا، حنا راه ما تنعرفوش هذاك الطرف اللي تيكونوا اللعابه يعني خارج الملعب، حنا كنعرفوا داك الطرف ديال وسط الملعب، لا راه دار هادي دار، لا راه تبارك الله عليهم. راه ملي كيجي راس العام تيزوروا المستشفيات، الدراري الصغار اللي مراض كيساهموا بالفلوس كلهم، ولكن كريستيانو رونالدو هو يعني الرقم القياسي. فلهذا تنقول لكم غادي نخليكم والى فيديو اخر ان شاء الله. شوفوا واش كيدير ليا، شوفوا واش كيدير، شوفوا واش ليكسي ليكسي، شوف شوف شوف، هيا شوف شوف والو، شوف شوف انت، شوف انت، شوف والو، دابا باغي يلعب بسلوكه. شوف هاي شوف هاي هاي، يلا سير بحالك، سير بحالك، سير بحالك.